أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعيذ نفسي وديني ومالي وولدي وأهلي وإخواني في ديني وما رزقني وخواتيم عملي ومن يعنيني أمره بالله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أحد. وبرب الفلق ومن شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. وبرب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على محمد وآل محمد